ليك، شكرا بزاف على l'invitation. السلام عليكم. كنشكرك عاوتاني على le partage ديالك معايا، على انك عطيتيني واحد l'espace فين نهضر، فين ن partager l'expérience ديالي. Je me présente, je suis Safa Hachimi, une fille professionnelle engagée dans le soutien aux personnes et aux familles vulnérables, forte de mon expérience variée dans le secteur associatif كيما قلتي. Je possède des compétences étendues en assistance sociale, programmation des coordinatrices, pardon, des programmes et encadrant des enfants aussi. حاليا volontaire مع Corps Africa في zone rurale، في الحوز، في واحد الدوار سميتو اكني. هاد التجربة هي الاخرى، حيت فيها بزاف ما يتقال عليها، واحد المجموعة من التساؤلات، واحد المجموعة من الحوايج اللي غادي نغنيو بها la discussion. غادي لينا من الاول l'inspiration ديالك باش تدخلي العالم ديال الحماية ديال الطفولة et en général ديال le travail social، parce que الحماية ديال الطفولة c'est une composante من les composantes ديال le travail social. كيفاش حتى tu t'es inspirée باش انك تبداي هاد la carrière، وكيفاش دخلتي l'institut، شنو هما les modalités ديال l'institut، le CEI، فين كاين l'institut؟ عطينا لمحه على l'institut وعليك حتى نتيا. الصراحة إلا بغيت نهضر على l'inspiration domaine associatif، بدات ليا من الصغر déjà. انا ma mère c'est une cadre في ministère des jeunes، ce qui fait ملي عقلت على راسي انا في دار الشباب، كنشط مع جمعيات، كنشط مع بزاف ديال les associations، ce qui fait كبرت في le monde associatif، كبرت مع des associations، ومن تما بدا ليا l'amour ديال le domaine associatif. داكشي باش كملت في la même institut فين قرات ماما. D'ailleurs c'est l'Institut Royal de Formation des Cadres. C'est une institut, pardon, في رباط، هي تابعة لوزارة الشباب والثقافة والتواصل. هو معهد خاص ب tout ce qui concerne حماية الطفولة والطفولة الصغرى. فيه deux branches. كتكون واحد ال présélection في الاول، كدوز après un concours عنده علاقة ب culture générale، مثلا شي ظاهرة اللي كتدوي عليها بواحد الموضوع تحليلي، سواء ظاهرة انحراف، تدخين، على حساب داك العام شنو الحاجة اللي كانت فيه، وكتدوي على الظاهرة اللي كان عندها un buzz الا بغينا نقولوا في داك العام. Après كيكون واحد l'entretien. داك l'entretien كيكونوا des questions عندهم علاقة ب ta personnalité، ب l'engagement ديالك في ال domaine associatif، ب l'engagement ديالك في tout ce qui concerne l'enfance et tout. Et bon، ملي كتنجح، كتكون ما بين 30 personnes، يعني promotion كيكونوا فيها 30 واحد اللي كيقرا، et c'est tout. Donc بالنسبة l'institut فيه غير la licence؟ Oui، كاينين des branches de master bien sûr، mais ملي كتكمل la licence ديالك كدوز عاوتاني des concours master. باش تدخل ال master، d'accord. ال master عنده علاقة نيت بحمايه ديال الطفولة او لا des Oui، كاين un master ديال حماية الطفوله، oui. D'accord، c'est très bien، d'accord. من امتى بديتي la formation او امتى ساليتيها؟ La formation بديتها في 2015 و j'ai pris ma licence في 2018. D'accord. Donc par la suite حنا عارفين الاشكاليات اللي عندها علاقة بالتخرج في جميع الميادين، ماشي غير الميدان ديالنا، ولكن surtout في الميدان ديال le travail social. كاين بزاف ديال الاشكاليات ديال الولوج لسوق الشغل، كتحط في بزاف ديال les contraintes، بزاف ديال les choix à faire، بزاف ديال les décisions à prendre. بالنسبة لك نتيا من مورا 2018، اشنو اللي قررتي انك ديري؟ ملي خديت la licence ديالي، كنت خديتها في juillet 2018. صافي، ديك الساعات انا déjà en même temps، في en parallèle في les études ديال المعهد، كنت خديت واحد ديبلوم ديال animatrice socioculturelle. كنت كنخدم في مخيمات، كيف كل صيف كنا كنخرجوا مخيمات. داك الصيف كان عندي واحد ال colonie de vacances. Après les colonies de vacances بديت كنقلب هكا على les concours، كنشوف شنو اللي كاين، شنو اللي خصني ندفع et tout. Et premier concours, je pense, دوزتو في 2019, c'était septembre 2019. Et ما جابش الله. Après كنت درت واحد خدمت en tant qu'assistante sociale, c'était comme un stage au début في l'association marocaine des enfants en situation précaire في الفرع ديال فاس. من امتى بديتي l'expérience معاهم؟ بديت معاهم في octobre 2019. D'accord. شنو les activités اللي كدير هاد l'association هادي؟ L'association هي عندها علاقة بالاطفال في وضعية صعبة او لا غير مستقره. كتشوف الوليدات والبنيتات اللي ما بقاوش كيقراو ولا ما تقبلش ليهم واحد طلب استعطاف على المدرسة او لا خرجوا من الدراسه، كتقريهم واحد ال formation artistique gratuitement. ملي كنقولوا formation artistique، كيقراو tout ce qui concerne ال cirque، la danse، théâtre. D'ailleurs راه هي اللي مكلفة بالسيرك ديال الشمسي اللي كاين في سلا، si vous le connaissez déjà. C'est une association اللي كتخدم بزاف مع les enfants en situation précaire. En même temps كيكونوا des langues، انا كنت كنقري français، كنقريهم بزاف د الحويجات اللي غيحتاجوه في leur vie bien sûr. Et en même temps كانوا des branches اللي peut-être انك الا ما بغيتيش تكمل في le cirque تقدر تكمل فيهم، هما la branche ديال programmation، coding et la branche ديال régie son et lumière، et هادشي كامل gratuitement. Et actuellement زعما après ما خرجت من l'association، زادت واحد la branche هي ديال la cuisine، donc زعما côté chef et tout. امتى ساليتي معاهم l'expérience professionnelle ديالك؟ Pardon؟ امتى ساليتي معاهم l'expérience professionnelle ديالك؟ Oui، كنت ساليتها في juillet 2020 après Covid. D'accord. Et par la suite؟ Par la suite, j'ai changé de carrière, مشيت les centres d'appel par curiosité في الأول، وبقيت pendant من 2020 حتى 2023. اش من شهر؟ بديت في juillet même، لقيتني اللي خرجت من l'AMSIP، من l'association، بديت في une petite boîte فاس. C'était un projet de prise de rendez-vous d'énergie. جلست معاهم من juillet حتى سبتمبر تقريبا، واحد 3 mois. Après مشيت للرباط، من فاس للرباط، خدمت projet نيت ديال l'énergie، خدمت شويه، جلست تقريبا. Après رجعت لفاس، تما développيت la carrière في centre d'appel، خديت poste ديال superviseur في واحد ال petite boîte، خدمت معاهم واحد 8 mois، 9 mois presque. وتما فين في ديك 8 mois، 9 mois فين j'ai postulé pour un master، وكان ماستر في قنيطرة، donc خصني ضروري نقرب، كيف عاوتاني رجعت للرباط خدمت. Très bien. Tu vois، هذيك كتمشي، tu tentes l'opportunité، كتعاود ترجع، كتعاود تقلب على opportunité اخرى، وكتبقى غادي مع التقلاب ديالك. هضري لينا على الماستر ديالك حتى هو. مشيتي للرباط، كتخدمي en parallèle في centre d'appel وكديري le master ديالك، قلتي لي semi-public، c'est ça؟ Oui, c'est un master semi-public, فقنيطرة, c'est un master de criminologie et réintégration sociale. في الاول كدوز كتدفع par les documents ديالك، c'est une présélection في الاول. Après كيكون واحد l'entretien. زعما واخا c'est un master اللي كي بزاف د الناس واخدين واحد الفكرة غلطه، surtout pour les masters payants، صافي راه payant ما غاديش يحكروا، mais non. زعما الصراحة كانوا des questions اللي vraiment خداو بزاف د الوقت. J'avais un entretien de 30 minutes، 40 minutes هكداك. Donc vraiment زعما كانوا بزاف ديال les questions اللي غيحتاجوها هما باش يعرفوا quel profil باغيين في داك le master، و bien sûr l'engagement ديال les candidats bien sûr. C'est bon، زعما صراحة نجحت، وكنت كنقرا في ال week-end، سبت وحد، en même temps كنخدم la semaine في centre d'appel في الرباط. 7 jours sur 7. Ouais. Et par la suite، المهم بالنسبة للماستر قلتي لي كانوا فيه des modules اللي عندهم علاقة ب la protection sociale، اللي عندهم علاقة ب la criminologie côté يعني sociologie ديال la criminologie، droit، قريتو شوية ديال droit. Oui. D'accord، donc من مورا؟ Oui، c'est un master اللي بزاف الناس كيشوفوا la criminologie كياخدوها dans secteur droit، mais non، moi c'est un master sociologie عنده علاقة ب tout ce qui concerne la réintégration sociale des prisonniers après داك المدة ديال le prison ديالهم ولا en même temps في le prison ديالهم شنو خصهم يديروا. Et قرينا ال droit bien sûr باش نشوفوا المواد و tout ce qui concerne دوك الفصول اللي خصنا نخدموا بهم مع les prisonniers. Et les modules صراحة كانوا زعما fluides، كانوا des modules اللي فيهم بزاف الخدمه، en même temps ما كتحسش براسك كتعيا باش تخدم et tout. زعما كانوا des modules اللي كيعاونوك انت d'un côté personnel déjà، وعاد كتشوف ان راه voilà، c'est un master، راه خصني نخدم et tout. D'accord، من مورا الماستر ديالك، الحمد لله شديتي الماستر ديالك، par la suite كنتي عرفتي لي على l'expérience ديالك مع une autre association اللي غادي تخدمي معاها ال ديالك، en même temps غادي تعرفي على واحد la catégorie جديدة من la population vulnérable. عاودي لينا على l'expérience ديالك. C'était avec l'association ARETS, association Rayon d'Espoir. C'est une association كاينة في الناظور في أركمان، وهما خدامين مع les enfants اللي في les centres de protection d'enfance. اختاريت انني نخدم معاهم في PFE ديالي، لحقاش PFE de master خدمت على تعزيز حق التعليم في مراكز حماية الطفولة والدور ديال جمعية المجتمع المدني، وخديت جمعية شعاع الأمل كمثال، خدمت معاهم تمايا. و en parallèle الصراحة عجبتني l'association كيفاش كيخدموا le secteur ديالهم، وكملت معاهم في côté professionnel، كملت معاهم في en tant qu'assistante sociale, animatrice d'atelier, خدمت aussi coordinatrice de programme et chargée d'activités éducatives pour les enfants تمايا. شرحي لينا كل وحده على حده اشنو هما les attributions اللي كانوا عندك، بحال مثلا chargée de projet، اشنو les activités اللي كنتي كديري اللي عندهم علاقة ب la coordination de projet اولا de programme؟ في ال coordination de programme كنا كنخدموا مع les projets ديال اللي كيكونوا par appel d'offres، يعني par des organisations اللي كيطلقوهم بحال OIM، USAID et tout. كنا الصراحة c'est ça l'aspect ديال l'association، كتخدم بزاف بهاد les projets، وكنت كنكون انا هي ال responsable ديال داك le projet اولا انا هي ال représentante ديال l'association في داك le projet وكن coordonner le programme. Parmi les programmes، oui. Parmi les programmes اللي خدمنا فيهم معاهم اولا les programmes اللي خدمنا عليهم هما العناية مع la fédération ديال رابطه حقوق النساء، فيدرالية رابطه حقوق النساء. C'est où j'étais une animatrice d'atelier. J'ai élaboré, pardon, les supports ديال supports pédagogiques des séances aux côtés santé reproductive et sexuelle في الناظور نيت في l'hôpital الحسني. Et aussi parmi les projets اللي خدمنا عليهم هو مع المرصد المغربي للسجون اللي خدمنا على المساعدة القانونية للسجناء. عاودي لي على هاد l'expérience حتى هي ديال اللي قلتي لي على la journée اللي دوزتي في السجن. Oui، donc c'était واحد ال projet على المساعدة القانونية للسجناء. ملي كنقولوا المساعدة القانونية هي واش السجناء باغيين طلب عفو ملكي او لا اعفاء عن الجمارك او لا ترحيل et tout. وكنا خدمنا مع السجن ديال تاونات. خدمت، كان عندي une journée اللي غندخل فيها السجن ديال تاونات، كان عندي تقريبا 20 prisonniers اللي غنهضر معاهم ونعرف شنو المتطلبات ديالهم. Après ما قادينا كاع الحويجات اللي خاصين، عرفنا القضايا ديالهم، عرفنا les détails ديال داكشي كامل. الحمد لله 7 من الناس اللي دفعنا الطلب ديالهم للعفو الملكي خرجوا في 2024. ما شاء الله، الجمالية ديال le travail social ملي كتشوف le résultat ديال واحد l'intervention اللي درتي تتكلل بالنجاح. تبارك الله عليك، عندك beaucoup de courage، عندك beaucoup de passion envers le travail social. وكنتي aussi قلتي لي على l'expérience ديالك مع الساكنة ديال منطقة الحوز وكيفاش حتى عاود رجعتي. عاودي قولي لنا حتى هاد l'expérience هادي ديال كيفاش حتى وصلتي اصلا ل Corps Africa اليوم، اللي كتهضري معنا اليوم من الدوار. راه الحروف بالفرنسيه والزويقات وهذا، خدامه عاوتاني مع les enfants، c'est très bien. عاودي لينا على l'expérience. انا دابا جالسة في un conteneur كيف ما كنقولوا له. هذا ال conteneur هو la classe فين كنخدم مع الوليدات ومع العيالات. Bon، ساكنة الحوز صراحة من الزلزال ديال 2023 كنت جيت autant que مع واحد l'association في دوك المعاونات اللي كانوا ديك الوقيته، وواخا مشيت بقى داكشي في بالي، بقى داكشي عندي، يعني شنو خصني ندير من بعد، شنو هذا. والصراحة كنت كنحاول انه ما امكن نلقى هكا شي جمعية اللي نقدر انني، soit في الاول كنت كنشوف les associations اللي كيمشيو في des caravanes humanitaires اولا شي حاجة اللي نقدر انني نمشي نتعاون بها. Après لقيت Corps Africa، c'est une organisation اللي كتعاون les zones rurales في le développement durable ديالهم، في tout ce qui concerne le développement ou bien l'éducation et tout. D'ailleurs Corps Africa كنعرفها من شحال هادي. الصراحة ما j'étais pas satisfaite اولا ما كانوش عندي داك les informations اللي نقدر انني نجي ونعطيهم لواحد la communauté اللي انا براسي ما عارفاش عليهم بزاف ديال الحويجات. Ce qui fait هاد العام حسيت براسي voilà، c'est le bon moment انني نجي، و c'était déjà l'objectif ديالي. C'est bon، دفعت ال candidature ديالي، après دوزت واحد l'entretien et c'est bon. زعما مور l'entretien كيصيفطوا لك un email انك vraiment tu es admis. هذا كتقاد le dossier ديالك. Après كندوزو واحد ال formation ديال 6 semaines في مراكش. Parmi دوك les 6 semaines كتكون واحد 2 semaines et demie في واحد le village، كتمشي لواحد، كيديونا لواحد الدوار باش زعما كاع داكشي théorique اللي قريناه كنحاولوا اننا نديروه pratiquement مع الناس ديال ديك ال communauté اللي مشينا عندها. Et من اكتوبر كتجي le site ديالك، chaque volontaire في le site ديالو. حنا دابا تقريبا 40 volontaires في جهة الحوز كامله، اربعة ديال الجماعات اللي كاينين، كل جماعة تقريبا فيها 10 ديال les volontaires، كل volontaire كاين في دوار. ما شاء الله، ما شاء الله. كيفاش جاتك هذيك l'expérience ديال دوزي من وسائل الراحة ديال الدار، ديال حداك، هذا اللي بغيتي، الوسائل ديال الراحة ديالك كان حداك، لواحد البلاصة اللي غادي تمشي، واخا ماشي جديدة عليك، ولكن شفتي les conditions كيفاش دايرين، و malgré ça accepté انك تاخدي هذاك le challenge وانه يكون عندك le courage ديال تبعدي على الوسط ديالك مع العائله، مع الصحاب et cetera، باش انك تبداي في le travail social communautaire؟ حيت من بين الاهداف اللي كنتي قلتي لي هو انك خصك تشوف un projet اللي بغات la communauté انها تخدم عليه وانها développer dans le cadre de l'empowerment، dans le cadre ديال انهم يديروا un projet اللي محتاجينه هما. يعني كتخدمي معاهم la détection ديال le besoin، par la suite l'élaboration du projet، وهما كيكملوا في l'élaboration ديال هذاك. كيفاش حتى لقيتي هذاك le courage او لا هذيك la passion باش انك تمشي تعاودي ترجعي تما؟ كيف ما قلت لك، الوقيته اللي جيت في الزلزال بقى داكشي في بالي، يعني بقات ال communauté كاملة في داك، زعما après شنو غادي يديروا، شنو هذا. يعني surtout انه حنا اللي في المدينة وحسينا بداك الزلزال، يعني وهنايا كان كثر. Donc باش تخرج من ال comfort zone ديالك وتجي لواحد البلاصة اللي vraiment كاع داكشي اللي كان حداك شحال هادي ما كاينش، يعني ابسط الحوايج، الماء، الضو، ال transport، يعني بزاف د الحوايج ما كاينينش. Mais ملي كتفكر انك غادي تجي باش دير واحد الحاجة زوينه، و déjà اللي غيدخل ال domaine associatif par amour ما كيبقاش يفكر في شنو، في الراحة ديالو كثر ما غادي يفكر في الراحة ديال l'autre. Donc بالنسبة ليا انا ما عمر زعما كان عندي داك le problème ديال انني نمشي لواحد البلاصة ما غاديش نلقى فيها داكشي اللي انا محتاجه. ولكن راه غادي نعطي الناس واحد اخرين شنو محتاجين. دابا شحال انت معاهم؟ شحال دابا باش بديتي معاهم؟ من اكتوبر وانا في الدوار دابا تقريبا. يعني دابا تقريبا 4 mois. يعني شنو اللي بان لك في هاد la population اللي كتخدمي معاها؟ شنو الحوايج اللي تعلمتي منهم في هاد la période هادي؟ الصراحة الصبر اول حاجة، لحقاش حنايا راه في المدينة غير الا ما لقيتي، الا ما وقفش لك طاكسي كتعصب، لا شك انه واحد البلاصة ما عندكش فيها transport، ما كاينش transport، خاصك توقف في الطريق بالسوايع الا لقيتي شي حد اللي غادي يديك. donc هادي ابسط الحوايج ما كاينينش. الماء الا تقطع نهار كتبقى تعصب. هنايا راه يقدر يمشي، كاين بير واحد ولا جوج اللي كيفرقوا على بزاف ديال الطواور، يقدر يتقطع في الليل، يقدر يتقطع في الصباح. يعني دوك الابسط الحوايج اللي كنعيشوهم في المدينة هنا ما كاينينش. ولكن كتشوف ان الناس بقوة ما عايشين في داك الشيء ما كيشكلش ليهم مشكل، اكثر ما انهم هما بقوة ما ولفوا داك الشيء ولاو كيقلبوا على des solutions. وحاجه واحدة اخرى هي اللي عجبتني الصراحة اكثر، هي روح الجماعة اللي كاينين في الدوار. الحاجة اللي ما بقاتش كاع في المدينة malheureusement، ما بقاش الجار كيحن الجار، ما بقاش هنايا راه الا فاق كلشي ولقاو واحد ما فاقش خصهم يمشيو يدقوا عليه ياك لاباس، شنو عندك. الا شافوا كلش مثلا هنايا الاغلبية كيخرجوا، شي كيشوف شي كي هذا، الا وحده مرا ولا راجل ما كانش خصهم يشوفوا واش لاباس واش بخير. يعني شي حويجات اللي ما الا ضرات حاجة، الا ضرات شي حد شي حاجة راه بحال ضرات كلشي. donc بزاف ديال الحوايج اللي نمشيو لهاد المناطق ندوزو les vacances. Exactement، هنا كتحس ب le vrai sens ديال la communauté كي دايرة. الطاقة الايجابية اللي شفت فيك صفاء elle est très inspirante، وخديت ك exemple حيت انايا ما كنتش كنعرف de façon personnelle وما عمرني خدمت معاك de façon professionnelle. شفت غير les posts ديالك في LinkedIn، très intéressant هذاك الشيء اللي كتحطي في LinkedIn. كتحطي les activités ديالك، كتحطي المنشورات التوعويه، كتحطي tu es très active بواحد الطريقة ما شاء الله عليك. انا j'espère انني نعاود نستضيفك هنايا في القناة ونشوفك ان شاء الله في un autre projet، ربما في دولة اخرى. كنتي قلتي لي بلي Corps Africa bien sûr راه كتخدم في à l'échelle internationale. بغيت نشوف مازال الجديد ونعاود نحطك عاوتاني في la vidéo باش الناس اللي كيقولوا ايوا le travail social ما عطاناش، ايوا البلاد ما عطاتناش، ايوا ما لقيناش كيفاش، تكوني un exemple بالنسبة للانسان اللي كيبدا في social وكيلقى les contraintes et il continue la persévérance. C'est vrai، انا le domaine associatif ولا ال domaine social راه الا ما عطيتيش فيه راه ما غيعطيكش. Exactement. C'est pas un domaine بحال l'économie ولا côté comptable ولا غادي تكون في le bureau شي حاجة administrative اللي صافي غادي شي حاجة اللي réelle. ال domaine associatif هو spirituel اكثر ما انه réel. علاش؟ كتخدم بقلبك بروحك وبداكشي اللي عندك نتايا، ويقدر داكشي ما يجيكش في le bon moment، mais parfois راه تقدر تعطل عليك شحال من حاجة باش يوصلك داك le retour ديال داكشي اللي خدمتيه في الاول. En tout cas باش ما نطولوش على الناس وما نشدوكش اكثر من هكا. Oui. باش ما نعطلوكش اكثر من هكا لاله صفاء، وباش ما نطولوش على الناس اللي كيشوفونا، اشنو qu'est-ce que tu espères pour le domaine associatif او لا qu'est-ce que tu prévois او لا qu'est-ce que tu espères pour le domaine social en général في المغرب؟ Pour le domaine associatif صراحة كنتمنى انه الناس يعرفوا ب la valeur ديالو، ما يبقاش بدون قيمة للاسف بهذا المعنى هذا، surtout في la société marocaine، حقاش le domaine associatif ماشي غير شي حاجة كنديروها ملي ما كنلقاوش شنو غنديرو، mais شي حاجة اللي كنديروها par amour، شي حاجة اللي كنديروها حيتاش باغيين نديروها، وشي حاجة اللي vraiment محتاجينها. حقاش الا ما كانش domaine associatif ما غاديش يكونوا بزاف ديال الحويجات كاينين. كنشكرك بزاف لاله صفاء. شكرا لك. صراحة انا je suis ravie انني نتعرف على انسانه بحالك، على واحد الانسانة اللي خدامه يعني. هذه هي la citoyenneté الحره، المواطنة هذا هو الروح اللي كنبغي انني نشوف كاع الناس اللي خدامين في le travail social، في le domaine social en général، سواء كانوا في le domaine associatif او اللي كانوا خدامين في des organisations gouvernementales. كنبغيو نشوفوا الاستقبال يكون مزيان، كنبغيو نشوفوا الناس يكونوا disponibles، كنبغيو نشوفوا الناس عندهم هذاك l'initiative، كيبغيو انهم يديروا البادره، كنبغيو نشوفوا ان الناس يكون عندهم problem solving skills، ما عرفتش، المهم هذيك المهارة ديال حل المشاكل. مهارة الحياة، oui. voilà، تكون عندهم ذكاء اجتماعي وذكاء عاطفي. هاد les composantes مع الاسف واخا هما ما sont pas bien payés في المغرب، ولكن ils sont très intéressants، très importants. Bien sûr، الا ما كانش هادشي راه tu vas pas être un leader. راه باش تكون قائد راه ماشي غير انك يكون عندك بيرو كتامر الناس. باش تكون قائد ولا باش تكون واحد leader كيف ما كنقولوا، راه ماشي هي تجمع عليك الناس وتقول لهم شنو غديروا. الا ما كانش عندك l'empathie، ما كانش عندك بزاف ديال skills اللي غادي تخدم بهم مع l'autre، راه tu n'es jamais un leader. Exactement. كنشكرك بزاف لاله صفاء، كنتمنى لك. Merci beaucoup.